المصري كمان احنا عندنا مشكلة، عندنا 2 واخدين انذار من المباراة اللي فاتت. المغرب كان طارق حامد وكهربا. الارجنتيني هيكتور كوبر المدير الفني للمنتخب حذر كهربا وطارق حامد النهارده من المباراة من الحصول على الانذار الثاني في لقاء بوركينا فاسو، علشان طبعا ما يتعرضوش للايقاف في حالة تأهل المنتخب ان شاء الله للنهائي، وده بعد ما حصل الثنائي على انذار في لقاء المغرب زي ما قلت لحضراتكم في دور الثمانية. Y sobre todo hay que tener mucha ilusión si uno cree que tiene y está convencido con